السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ هانين؟ دايرين مع الصحيحه. اليوم ان شاء الله غادي نخرجوا من الروتين ديال الكوزينه ديال الطياب. اليوم ان شاء الله ندير معكم واحد الوصفات، وصفات طبيعيه، ديال اللي بنادم ضاربو البرد فيه الكحبه، وديال تساقط الشعر، خصوصا هاد الايامات الشعر تيطيح بزاف وبنادم ضاربو البرد. وهاد الوصفه اللي غادي نخدموا فيها ان شاء الله، غادي نخدموا فيها حب رشاد، وانتم عارفين المنافع ديال حب رشاد الكثيره. غنديروا معلقه كبيره ديال حب رشاد، ونزيدوا عليها واحد معلقه ديال العسل الحر، ومن الاحسن يكون عسل الحر. هاد الوصفات من الاحسن يكون عسل الحر. باش غادي نشدو هذاك العسل الحر وداك حب رشاد، غنخلطوهم مزيان يتخلطوا مع بعضياتهم، ويطلق هذاك حب رشاد في العسل ان شاء الله. واحد الوصفه رائعه، من الاستعمال الاول الثاني صافي تتبان لك الفرق، ما تبقاش هذيك الكحبه الكثيره وهذيك الكحبه الخاويه. رائعه الوصفه. انا هاد الوصفه عطاتها لي واحد السيده مرا كبيره، كانت بنتي عيانه وفيها واحد الكحبه خايبه خاويه، وبغي درتها ليها. الا الدريه هي ولا تقول لي ماما نوضي ديري هاد الوصفه، لان وصفه رائعه تتعطي النتيجه من الاستعمال الاول الثاني، تتبان لك النتيجه. وها هو دابا معنا هاد حب رشاد، غادي نخلطوه مزيان كي قلت لكم يتخلط مع بعضياته. حب رشاد تيطلق بحال الجيلاتين ديالو. وغادي هذيك المعلقه ديال العسل ومعلقه ديال حب رشاد غادي يعطيونا 2 معالق، باش معلقه ان شاء الله ناكلوها دابا خلطوه، خلي واحد الساعه باش كولوه، بحال تخلطوه في العشيه فاش بغيتو تنعسوا، هزوا معلقه الاولى كلوها هي الاخرى صافي، ونعسوا تشربوا عليها لا ما لا والو. والمعلقه الاخرى غتخليوها بنادم اللي تينوض مع الفجر ياكلها، ويرجع يتكا شويه عاد يرجع ياكل عليها. وهاد الوصفه رائعه وتتعطي النتيجه، قلت من الاستعمال الاول الثاني صافي تتعطيك النتيجه. ولكن ديروا كي قلت لكم، ما تشربوش عليها. ودابا غادي ندوزو الوصفه اللي هي زوينه وتهي تتعطي النتيجه رائعه ديال تساقط الشعر. تتبان هاد الوصفه من استعمال الثاني هكا تولي دير المشطه، تيبدا غادي الشعر وتيقل في المشطه. واللي غادي نديرو فيها معلقه ديال حب رشاد، كل معلقه بكاس ديال العنبه. درتو 2 معالق، غادي ديرو 2 كيسان ديال العنبه، وديروهم يطبخوا فوق البوطه مزيان مزيان. تيبان لك الماء صفار تاني، ماشي تتنشف، تيبان لكم غير الماء صفار. ها هو حطيتو غلي معانا، هو غادي يغلي. وديروا هاد الوصفه ديروها من الاحسن ديروه برشاشه، لان الرشاشه تدخل مع الجلده ماشي بحال فاش ديروا بالقطن. وها هو تيغلي معانا دابا مزيان هذاك حب رشاد. ودابا غادي نصفيوه بهاد الصفايه. وعادش لكتو ديروه بالرشاشه ضروري عاودوه بشي زويف ولا شي فاصمه باش يتحي، لان تيطيح منه واحد هذاك رقيق تيخنق الرشاشه. وهاد حب رشاد راه ما تلوحوش، ديروه في كويس في الثلاجه، ديروه في الحسوه. باغي ديروه في الرفيسه راه ما يتلاحش هاد حب رشاد. انا تنديرو في كويس وتندير بيه الحسوه، راه ما تيخسر ما والو، راه تيبقى حتى سيمانه في الثلاجه ما تيطرى به والو. صافي باش هذاك الماء غادي نديروه في قريعه ونديروه في الثلاجه. كل مره 2 مرات، تنديرو مره في الصباح مره في العشيه باش يكون تساقط كثير. باش يقل التساقط ديروها مره في النهار. ها هو الماء ديالنا باش نديروه في كويس وندخلوه للثلاجه. هانتو ها النتيجه داك الكويس. شوف شحال بقى فيه، راه بقى فيه قل من نص كاس. شوفوا تيكون صفر. باش غادي نديروه في الثلاجه فيما نبغي نديرو، غادي نسخنو ونديرو. ما تنساوناش من لايك فضلا وليس امرا. ودابا ان شاء الله غادي نمر معكم الوصفه الثانيه اللي رائعه، اللي تطليق للرجلين واليدين. تطليق الرجلين واليدين خصوصا القدام في هاد وقت البرد تيتشقوا بزاف وتينشفوا الرجلين وتينشفوا اليدين. ووصفه اقتصاديه اللي ما المكونات ديالها كاينين في كل بيت، اللي هي تتقام رخيصه، ما تتقام عليك بوالو، تقام غير بالشماع اللي تيكون موجود في كل بيت. وهذوك العكوره اللي تيكونوا تيشيطوا لينا في الاخر صافي هي باش تتقام. هذوك الطروفه ديال العكوره، ومن احسن يكون هذاك العكر اللي تيكون ميدم،
هو اللي تيصلح في هاد الوصفه. ونحتاجو شي قريعه ديال الدجاج اللي غادي نخوي فيها الوصفه ديالنا، وتيحتاج زيت العود. ودابا ان شاء الله غادي نشدو طريف من هذيك الشمعه، ما غاديش نديروها كامله، غادي نديرو غير واحد الطريف ديالها صغير، ونحاولوا نحكوه، نجروه بالموس بحال تنجرو خيط الجزو. غادي نجرو هذيك الشمعه، نجروها مزيان باش دغيا تذوب معانا. الا درتوها طروفه كبار تتعطل شويه فاش تبداي تذوبي فيها، نديرو ليها هكا باش دغيا تذوب معانا. وهاد الوصفه راه رائعه، فيما هكا تغسلي تكملي شقاق، دهني بها ايديك، دهني بها الرجلين، خصوصا القدام راه ما تتخليش حتى الشقوقات، تغسلي قدامك حكيهم ودهنيهم ودلبسي عليهم تقاشر، راه في يومين 3 ايام تبان لك بداو يتشدوا دوك الشقوقات اللي بنادم كثرت الوقوف ديال البوطاجي وداك الشيء راه تيتشقوا، خصوصا في هذا البرد راه تينشفوا الرجلين. ونبقاو نجرو في هذيك الشمعه، تنحيدو داك الخيط ديالها، نحيدوه نلوحوه صافي، باش نزيدو عليها دوك العكوره. ومن الاحسن قلت لكم اللي يكون العكار يكون مدسم. غنزيد دابا نزيد واحد الطريف ديال الشمعه، بان ليا شويه غادي يجيني قليل، غنزيد واحد الطريف. والثومه على حساب، بغيتو يكون عاقد بزاف غتكثروا الشمع، بغيتوه يكون مطلوق غادي تكثروا تزيدوا الزيت صافي. دابا باش غادي نضيف عليهم نضيف عليهم زيت العود، قياس الثومه اللي بغيتو. الكريم يكون عندكم اش ملس بزاف ولا شويه عاقد صافي. الزيت اللي تيتحكم لكم في القوام، انا غادي ندير دابا 2 معالق صافي باش نزيد هذاك العكار. اي عكار عندك صافي مبقيتيش باغا تستعمليه تضطر فيه، ما تتلوحيش تخليه بحال هاد الاستعمالات. ومن الاحسن هذوك العكوره اللي تيكونوا مدسمين ماشي دوك الناشفين صافي. ولا عندكم هذوك شي معطير بحال هذوك ديال الريحات حتى هما تما تبغيو تستعملوه حتى الاخر وغادي نستعملوه صافي. ونديرو فوق النار يذوب لينا، راه دغيا تيذوب، نقصو عليه باش ما تعطيش فيه ريحه الحراره صافي. راه دغيا تيذوب، انا ما زربتش باش تشوفوا الطريقه كي تتكون صافي. تبقاي تحركي فيه، وراه قد ما رققتي الشمع راه دغيا تيذوب معاك صافي. وغنبقاو نحركو فيه شويه ونحيدو من فوق البوطه. وهذا راه يديلك واحد المده، هانتوما دغيا يبدا يغلى صافي. باش نديروه في القريعه ديالو ديال هذيك القريعه ديال الدجاج باش يتجمد لينا. وهذيك الروح اللي قلت لك ديال الريحه، ديك الريحه اللي تتكون تتحسي بها مزيته، ما ديروش ديك الريحه اللي تكونها بحال الماء، ديروا منها شي 2 نقيطات صافي. وغنخويوه دابا، نخويو في هاد القريعه ديال الدجاج. من الاحسن نخويو في القريعه ديال الدجاج، ما كانش عندك ديال الدجاج كندير بلاستيك، خليو يبدا يبرد شويه، والثاني الا برد شويه راه غيعقد. وها النتيجه النهائيه فاش درتو في هاد هاد القرعه. انا غادي نديرو على يديا، تبقاو دهنوا فيه تحكوه يذوب على يديكم. مع دابا البرد راه دغيا تيجمد، فاش يكون الحال سخون راه ما يجمدش لي تيبقى رطب بزاف، تيبقى كريمي. ومع البرد غير تيجمد. هانتوما تتبقى ديروه برجليكم وتبقاو دلكو فيه على قدامكم، وخصوصا القدام راه مزيان. هانتو شو الفرق بين الفرق اللي عطاني في يديا وفيما تغسلو كملوا غسيل الماعون وشقاكم ديروه، راه تيخلي الايدين رائعين. وتبقاو تحكوا فيه مزيان على ايديكم تيدخل مع الجلده ديالكم. هانتوما شوفوا الملمس ديالو راه تيكون ناعم. وهاد القريعه راه تدي مده، وخصوصا الناس اللي مساكن هكا في البوادي والناس ما عندهمش هذا، راه تيتقام اقتصادي وما تيكلفهم حتى حاجه. ماشي اي واحد يمكن يكون عنده الكريمات، وهذا راه كريم طبيعي.
وها النتيجة النهائية. هانتوما شوفوا النتيجة في يديا، تتبقى اليد رطبة وتعطيها واحد اللوين غوزي في اليد ولا في القدام. ها الفرق بين يديا، هانتو هاديك دايره اللي دهنتها، وها الاخرى كي غنشوف الفرق. وما تنساوناش من لايك فضلا وليس امرا، وبالصحه والراحه.